غالين، عساكم طيبين. طبعا اليوم جاي لون ال UMP، لون UMP اخضر حلو. طبعا صار لي فترة ما منزل فيديو لان كنت العب تقييمه، وتقييمتي وصل الحمد لله Ice. وهسه راح اشرح لكم شلون تقدر تحصل هذا اللون. طبعا تيجي تنزل هنا جوا، ها شفتوا هذا شو اسمه UMP. هذا ال UMP اتوقع مو مثل دني، فوقه مكتوب هاي الاسم H2 HO2 HO2. هذا ما اعرفه، مؤقت مو مؤقت ما اعرف. المهم راح نشتريها، مو للشدات. تغير شو اسمه VPN على، تغير ال VPN على سنغافور. هسه راح اشرح لكم اياه. طبعا هنا لا تشتري هذا بهالقد سعر، لان هذا لمدة اسبوع، يعني مدة 7 ايام، هذا 30 ايام، هذا دائمي. حلو، تريد شدات تريد شو اسمه، فلا تنصحك شدات لان هذا بلاش. هسه نشتريها. شفتوا شباب، اشترينا بدون اي مشكلة. هسه راح اطلع واشرح لكم البرنامج. البرنامج هذا تدخل عليها، واول ما تدخل خلنا نضغط اول ما تدخل هنا يطلع لك هنا هذا المكان. شوف هسه انا محوله منطقة تغيير، تدوس عليها وتنزل هنا موجود سنغافور، وتغير سنغافور وتنطيها متصل البدال، عفوا يتصل يعني. وبعدها تدخل على الفيديو عفوا تدخل على البرنامج وتشتريها يعني بدون اي مشكلة. تحياتي لكم، اذا عجبكم المقطع حط لايك، اشترك بالقناة.